لي ديكلونشور هما القلب ديال البرنامج ارتيكوليت ستوري لاين، هما اللي كيميزوه على باوربوينت، هما اللي كيعطيونا التفاعليه ديال المورد ديالنا. الوغ كيفاش كيشتغلوا هاد لي ديكلونشور؟ عندنا اون اكسيون وعندنا ان مومون اللي غتوقع فيه هاد لاكسيون هادو. اذا بالنسبه لي زاكسيون كاين مجموعه هاد لي زاكسيون، بحال مثلا شونجي ليطا ديال واحد ليليمون، ولا تافيشي ان كالك، ولا مثلا تقرا واحد الميديا او توقفوا الى اخره، او تكيتي كاع لو موديل دو فورماسيون او المورد. هنا كون يعني فوقاش غادي يوقع هذا الحدث، ربما يكون مثلا كون ليوتيليزاتور كليك ولا دوبل كليك على واحد ليليمون معين، ولا منين يوقع شي حدث معين مثلا عنده علاقه بلا كرونولوجي، مثلا الديبيو ديال لا كرونولوجي او لا فان ديال الكرونولوجي، او لورسكو لا كرونولوجي اتان ان سارتان مومون، مثلا بعد 10 ثواني توقع شي حاجه معينه. يعني كاين واحد الامكانيات هائله. و بوغ الي بلوس يعني اللي بغى يمشي بعيد ممكن يزيد دي كونديسيون لهاد الديكلونشور. مي حنا في هاد الفورماسيون ما غنشوفوش هاد النقطه هادي، ممكن في دوطخ فورماسيون ان شاء الله. شاك ديابوزيتيف كريناها كيكون عندها جوج لي ديكلونشور باغ ديفو. هاد لي ديكلونشور عندهم علاقه بلو ليكتور ديال ارتيكوليت. نديرو المعاينه غادي نلقاو عندنا جوج لي بوطون لتحت اللي هما لو بريسيدون و لو سويفون. اللي كنكليكي على بريسيدون بيان سور كيردني للديابوزيتيف بريسيدونت، سويفون نفس الشيء كيردني للديابوزيتيف كيديني الديابوزيتيف سويفونت. هادو هما جوج لي ديكلونشور اللي كيتحكموا في هاد النقطه هادي. ممكن نسيبريميوه. يلا باش نسيبريميو ان ديكلونشور نسيليكسيونيو ونختارو سيبريمي. بطبيعه الحال هاد العمليه هادي ما غاديش تسيبريمي لنا لي بوطون ديال ليكتور، ولكن ما غيبقاش عنده، ما كيبقاوش فعالين. لي ديكلونشور ممكن نطبقوهم على دي كاركتير، ممكن نطبقوهم على دي فورم دي تكست، دي بوطون، دي زيماج، دي زون كليكابل. يعني ممكن ندير واحد لا زون فوق لا سين ديالي اللي الا كليكيت عليها يبان واحد الحدث معين. اذا شاك اليمون يمكن يكون هو لو ديكلونشور، يعني ملي كنكليكي عليه او كندوز لا سوري عليه، وممكن يكون هو لاكسيون اللي غتوقع. فمثلا ممكن مثلا هنا الا شعلت التلفازه كليكيت في هاد لا زون هادي، ممكن يتبدل ليطا ديال هاد الكاركتير، يولي عنده ان اوتر ايطا، مثلا يولي منتبه ولا سعيد او الى اخره. الوغ هاد سميتو راني كريت واحد لا سين ديكلونشور فيها واحد الوضعيه اللي نحاولوا نطبقوا فيها هادشي اللي تحدثنا عليه دابا. الوغ عندنا جوج ديال لي ديابوزيتيف، وحده سميتها لو وحده سميتها يوتيوب. هذه ديال يوتيوب مازال خاويه، غادي نضيفوا فيها واحد الفيديو ديال يوتيوب. وهذه دلو فيها جوج ديال لي كالك. الكالك الاول عندنا فيه هاد خلاص هاد لو تيتر، هذا التكست فهاد لا فورم. عندنا هاد الجرافيك، وعندنا هاد ليماج هادي اللي في الوسط اللي بغيناها تبقى تبان، يبان فيها يعني جزء منها منين ندوز لا سوري على هاد الثلاثه ديال البلايص هادو. من بعد الا بغى ليوتيليزاتور يشوف فيديو يكليكي في هاد لو بوطون بيخرج له واحد الفيديو. هنا عندنا واحد الشاشه اللي درتها كخلفيه للفيديو باش يبان مزيان. وهنا عندنا الفيديو غادي تقرا في هاد البلاصه هادي، وغنكريو البوطون ديال بلاي وديال بوز وديال ستوب. من بعد ما يتفرج لابرونون في هاد الفيديو هادي، ممكن يخرج عاوتاني ويرجع لا ديابوزيتيف الاصليه دلو. وهنا غادي نلقاو واحد البوطون زاد جديد ديال يوتيوب، منين كليكي عليه يخرج في ديابو سويفونت ديال ديابو ديال اليوتيوب. اذا نبداو بهاد الصوره هادي، الصوره اللي فيها لي زيتا ديال انا ديجا جي كريي هاد لي زيتا هادو. عندنا ثلاثه ديال لي زيتا: ليكيد، غاز، سوليد. الوغ اون فوا ندوزو الكرسور على السوليد هنا،
مع لي هادي كلها هادي راه اون سول ايماج في لاغيير بلون. مي حنا غنكريو نشوفو كيفاش نردو هاد البلاصه كليكابل. الوغ اون فوا ندوزو الكورسور دو لا سوري على هاد البلاصه، يبان لنا ليطا سوليد ديال الماء، وهكذا مع ليطا غاز ومع ليطا ليكيد. اول حاجه غنجي موديفي هاد لي زيطا، وغادي نجي هاد ليطا نورمال اللي كتبان فيه الصوره، وغادي نسوبريميه، يعني نخلي هاد ليطا نورمال هو الفيد. الوغ كيفاش نرد هاد البلاصه هادي كليكابل؟ كندير انسيرسيون ديال واحد لا زون دو كليك، ونختار هنا المستطيل، كتبان لي واحد لا زون خضراء هنا. نعاود التسميه ديالها، نسميها بنفس الاسم، نسميها سوليد. الوغ هاد لا زون دو كليك هادي ماشي اون فورم، ماشي شكل هذا، وانما واحد لا زون اللي ما غاديش تبان الا درنا المعاينه، ما غاديش تبان في المنتوج النهائي. باغ كونطخ هاد لا زون كتولي كليكابل. الوغ شنو غادي نديرو؟ غنجيو لهاد نسيليكسيونيو هاد لا زون هادي، ونديرو ان déclencheur. Alors le déclencheur il va changer l'état ديال l'objet اللي هو عندنا هنا، هو هاد état de l'eau. alors غادي يردها في l'état solide. quand l'utilisateur clique sur l'objet solide، l'objet هو هاد لا زون دو كليك، مي حنا ما نديروش كليك وانما نديرو سيرفول. اوكي نشوفو شنو غادي يعطينا دابا. الوغ ملي كندوز كيرسور على السوليد كتبان ليطا ديال السوليد هنا. غنديرو نفس العمليه بالنسبه للغاز وليكيد. ممكن لهاد الغرض نديرو غير كوبيي، نختار هاد لا زون نديرو كوبيي كولي. نعاودو التسميه ديالها، وهنا ديجا منين كوبيناها يعني تكوبيا معها الديكلونشور ديالها. يمكننا باش نبدلوه نكليكيو جوج مرات هنا، وندير فيه افيش لو كالك. لا غادي نديرو فيه شونجي ليطا ديال هاد ايطا دو. مالت ما عندنا غاز، الوغ غنديرو هنا غاز. quand l'utilisateur clique non survole sur l'objet calque. هنا عندنا واحد الخيار restaurer lorsque le pointeur de la souris s'éloigne، يعني ملي كنحيدو البوينتور دو لا سوري على هاد لا زون هادي كتحيد هاد الصوره، وداكشي اللي بغينا. مي لا ديكوشينا هادي اون فوا نحيد سميتو الكورسور غادي تبقى الصوره تما، وبطبيعه الحال غادي تجمعوا لنا الصور بثلاثه. نفس العمليه بالنسبه للليكيد. الوغ غادي نرجعو نديرو انسيرسيون زون دو كليك، ونسيليكسيونو هاد لابارتي هادي، نسميوها ليكيد.
نزيدو لهاد الديكلونشور اللي هو changer l'état ديال état d'eau, l'image état d'eau وغتولي liquide, c'est déjà le cas quand l'utilisateur ou le curseur de la souris survole sur l'objet liquide. Alors نشوفو النتيجة الآن. solide, gaz, ما كاين شي خطأ، liquide. alors نرجعو نصلحو هذا الخطأ ديال غاز. الخطأ اللي كان واقع هو هاد لازون ديال الغاز كانوا عندها جوج ديال لي ديكلونشور، واحد فيهم كيشونجي ليطا للغاز وواحد كيشونجي ليطا للسوليد. وقع واحد الكونفلي ما بين هادو. دونك غادي نمشي لهذا ديال السوليد وغندير لو سيبريمي وتنظن دابا المشكل غادي يكون تحل. solide, liquide, gaz. Parfait. alors الآن نبروغرامي هاد الصورة هادي باش تنقلني لا فيديو. لا فيديو كاينة في الكالك اللي سميتو فيديو. alors سيليكسيوني البوطون ديال التي في ونديرو ماشي شونجي ليطا، غنديرو الآن افيشي لو كالك اللي سميتو فيديو quand l'utilisateur clique sur le bouton. نديرو المعاينة. L'eau est présente partout sur la Terre. 1400 milliards de kilomètres cubes sont répartis dans les mers. alors سي بون، مي انا بغيت منين يبان لا فيديو ما يبقاش يبان الكالك الاصلي، وايضا ما بغيتش الفيديو يبان مباشره. حنا خصني تنكليكي على البوطون بلاي ونتحكم في البلاي وفي البوز وفي ستوب. الوغ نرجع للديابو ديالي، نجي لهنا لهاد الكالك ديال الفيديو، كليكي على هاد البوطون هذا وغندير هنا masquer les objets sur le calque de base. fermé. de cette façon منين تبان لا فيديو ما يبانش معها الخلفيه ديال الكالك دو باس. هنا نزيدو لو بوطون، غادي نمشي نختار بعد هاد لا فيديو هادي في لي زوبسيون ديالها عندنا ليغ لا فيديو اوتوماتيكمون. غنديرو حنا فاش يكون ان ديكلونشور اون كا دو ديكلونشمون، وغنكريو لو بوطون اللي غادي نديرو فيه بلاي. دونك نكريو بوطون بحال هذا، وغادي نجيو ليكون ديالو نديرو هاد ليكون هادي بلاي. نبدلو لها اللون هنا نردوها زرقاء مثلا، وفي الفورما نديرو aucun remplissage aucun contour. الوغ هاد ليليمون هادو غنديرو له اجوتي ان ديكلونشور. يمكن نزيدوها من هنا بالنسبه لي بوطون كيعطينا هاد الامكانيه هادي. ليغ لو ميديا. اش من ميديا؟ هاد الميديا اللي هو لو سيكل دو لو quand l'utilisateur clique sur l'objet. هاد البوطون هذا سميتو بوطون 1. اوكي. alors غنديبليكيو، غنديرو un autre bouton copier coller. لا copier coller. وغادي نشوفو في الفورما ديالو غنبدلو هاد ليكون، نقلبو على ليكون ديال بوز
c'est bon. Déjà عندها déclencheur d'abord. Il va lire le média, غادي نكليكي عليه جوج مرات وندير فعوض lire. نديرو suspendre. L'utilisateur clique sur le bouton 2 هي هذيك. C'est bon. غنديرو عاوتاني copier. coller. ونبدلو لو فورما ديالو نديرو ستوب ونبدلو البارامتر ديال الديكلونشور حنا نديرو اريتي لو ميديا كاين ميديا فيديو الوغ نتاكدو هنا ما عندناش لو ميديا هنا نو اتريبيي غادي نبدلو غادي نردو فيديو الينيو هاد الثلاثه ديال لي بوطون سي بون الوغ هنا عندنا الكالك الاساسي. ملي كنكليكيو على البوطون كيبان لنا كاك الفيديو ما كيخدمش تندير بلاي. L'eau est présente partout sur la Terre. 1400 milliards de kilomètres cubes sont répartis dans les mers et les océans. الوغ نديرو بوز فعلا كيوقف اريتي كيرجع للأول. L'eau est présente partout sur la الوغ بقالنا نزيدو واحد البوطون هنا باش نرجعو للكالك من بعد ليتيليزاتور ما يوصل لهاد ليطا يمكن له يرجع للكالك الاصلي. اذا نديرو هنا واحد اكس بحال هادي هي نديرو انسيرسيون بوطون البوطون مثلا الوغ غادي نديرو اجوتي ان ديكلونشور masquer le calque. Quel calque? Ce calque. Quand l'utilisateur clique sur le bouton. Ok. Alors, نفتحو la vidéo. L'eau est présente. C'est bon. Une fois تكليكي هنا تخرج وترجع للكالك انيسيال. دابا بغينا هنا واحد البوطون ديال يوتيوب اللي كيدينا الديابو ديال اليوتيوب ولكن ما تبانش في الاول حتى يتفرج في الفيديو الاصلي. دونك شنو تنديرو؟ غنجيو لهاد لو كالك دو باز اون فا انسيري ان بوطون نيجي هنا نختار له انا ليكون ديال اليوتيوب نديروه بالاحمر. الوغ هاد لو بوطون هذا الديكلونشور غادي يصيفطنا على ديابوزيتيف كي سابيل هادي سميتها يوتيوب ولا سويفونت بحال quand l'utilisateur clique sur le bouton.
ولكن حنا بغيناها ما تبانش في الاول. دابا الا ولينا خدمنا دار المعاينه كتعطينا هذا البوطون في الاول، حنا ما بغيناهش يبان في الاول حتى يتفرج في الفيديو عاد يبان. دونك كيس كون فا فير، غادي نمشيو لي زيتا ديال هاد لو بوطون وغنديرو ليطا انيسيال باغ ديفو يكون هو ماسكي ما كيبانش، وغادي نرجعو للكالك ديال الفيديو وغادي نرجعو لهاد لو بوطون اللي ديجا ملي كنكليكيو عليه كيخرج او كيرجع للكالك دو باز. غنزيدو له ان اوتر ديكلونشور. في ارتيكوليت ستوري لاين يمكن لك تضيف العدد اللي بغيتي ديال لي ديكلونشور لنفس الاليمون، يعني في نفس الحدث منين كليكي هنا ممكن توقع اشياء مختلفه. الوغ نديرو اجوتي ان ديكلونشور اللي هو لو شونجمون ديتا ديال كيل اوبجي. الوغ لوبجي عندنا هنا ماشي في الفيديو، ماشي في الكالك الفيديو، مي سيغ لو كالك اللي سميتو لو واللي سميتو البوطون التالي اللي ضفنا. كان خصنا نسميوه باش يبان هنا، ولكن معليش دابا عرفناه بانه هذا لو بوطون 1 كون لوتيليزاتور كليك سيغ لو بوطون 4. بوطون 4 هو هذا. اوكي اذا البوطون ما كيبانش هنا، مي اون فوا ندخلو للفيديو ونشوفو الفيديو الاصليه ونخرجو عادي يبان البوطون ديال يوتيوب. تكليكي عليه كيخرج لنا الديابوزيتيف. هنا كيعطيك بانه ني با ديسپونيبل لان درت لابيرسي ديال هاد لا ديابو. غادي نرجعو للديابو ديال اليوتيوب. الوغ اون فا انسيري واحد الفيديو من اليوتيوب اللي عندها علاقه بطبيعه الحال بالمورد ديالنا. انسيرسيون فيديو. هنا غندير فيديو دان سيت ويب وغنجيب هنا لو كود اللي غادي نجيبو من الفيديو ديال اليوتيوب. اذا قمت بكوبيي ديال الكود دانتيغراسيون، ندير له هنا كولي. اوكي الوغ الفيديو هنا ميمكنلوش يتقرا في هاد في المود ديال بريفيزياليزاسيون، خصو حتى اكسبورتا البروجي عادي يبان هاد لا فيديو. هنا غادي نزيدو واحد لو بوطون باش يمكن المستخدم يرجع من بعد ما يسال هاد الفيديو يرجع للديابو الاساسيه. الوغ غادي نديرو فيها لاكاي ونديرو اجوتي ديكلونشور. الوغ الي à la diapositive. الاسم ديالو كاين هنا في لاسين ديكلونشور. كون لوتيليزاتور كليك سور لو بوطون. هنا الاهميه ديال التسميه، لان ملي كيقواو بزاف ديال لي زيليمون لي بوطون ما كتبقاش كتعرفش من البوطون اللي خدام عليه. فيستحسن من الاساس من الاصل ان الانسان يبدل لو نون ديال شاك اليمون اون فوا يدخلو. مزيان يكتسب هاد العاده هادي. انا خصنا نديرو البريفيزياليزاسيون ديال لا سين كامله. L'eau est présente partout sur la Terre. سي بون